السلام عليكم اخواني اخواتي، une nouvelle vidéo. Donc خوتي، اليوم راني فرحان بزاف، راني فرحان بزاف. كنت ندور في اليوتيوب حتى نشوف يعني هاد la vidéo هادي، يعني والله غير هاد المظاهر هادو توحشناهم بكل صراحة، والله غير توحشناهم. وعباك تحركوا، دمعة وصلت لي لعيني parce que c'est rare ونصيب هاد الشيء هذا يصرى في الملاعب الجزائرية. راكم على بالكم كاع واش صاري، حاجة مليحة بزاف اللي يشوفوا هذه المظاهر الحقيقية اللي تبين ال football، le vrai football algérien. هذا هو الشيء اللي يفرح ويزيد يزيدنا حنا نولوا نحبوا ال football ديالنا. وحتى les joueurs كيشوفوا هكذا les supporters متصالحين بعضاهم وكذا، يزيد يخدم اكثر، يزيد يدير اللي عليه ويحس روحه اكثر في ارتياحيه. والله حاجة مليحة الحق تاع ربي كي جاو راه كاع في tribune وحده، مظاهر تاع الاخوة. والله ما شاء الله، يعطيكم الصحة الناس بالعباس، و تبقاو على خير خوتي، السلام.